شقد؟ سالب 12. إذن الدالة مستمرة عندما x يساوي لنا 2، لأن الصورة ساوت للغاية. تمام، الصورة ساوت للغاية، الدالة مستمرة عندما. هذا السؤال شوي يختلف عن ذنيك الأسئلة. ابحث استمرارية الدالة عند x يساوي 2. هنا المقام أول شيء لازم نطلع المجال. نطلع المجال، شلون نطلع المجال؟ نقول x تربيع ناقص x، ناخذ المقام ونساويه للصفر. تمام، هذا ما ينحل تنقله هاي، لا هذا تجربة. تفتح لك قوسين، قوس سالب وقوس موجب، هنا x هنا x، هنا 2 هنا 1، فتقول اما x ناقص 2 يساوي 0، ويؤدي الى ان x يساوي لنا 2، او x زائد 1 يساوي 0، ويؤدي الى ان x يساوي سالب 1. اجي ذن اعوضهن بالمقام، اذا طلع لي 0 دالة غير مستمرة. عوض الاثنين، اثنين من تربح يصير 4، وهنا ناقص 2 ناقص 2 يصير 4، وهنا 4، بيناتهم إشارة مختلفة تصير 0. إذن الاثنين ما تشتغل. نجي للواحد، الواحد تربع هنا يصير 1، تمام، وهنا راح يصير سالب 1، هو السالب 1 تعوضه هنا يصير 1، سالب 1 من هنا سالب شو يصير؟ موجب 1، فراح يصير ب1 و1 يصير 2، هنا سالب 2 يطلع المقام 0. إذن R ما عدا أوسع مجال للدالة R ما عدا سالب 1 و2، مجال. إذن الدالة غير مستمرة عندما x يساوي 2 و x يساوي سالب 1، لأن إذا عوضتهن المقام يطلع 0.